مساء الخير عليكم. كلام طالع من القلب. كل سنة وانتم طيبين. الجمعة الجاية ان شاء الله هتبقى اول شعبان. يعيدوا عليكم ربنا بالخير ان شاء الله. والنهاردة طبعا الإسراء والمعراج، كل سنة وانتم طيبين. وربنا يتقبل صيامكم ان شاء الله. هنقول موضوعنا النهاردة عن الشخير. الناس اللي بتشخر وهي نايمة، اذا كان ست ولا راجل ولا طفل. الشخير ده بيجي منين؟ في ناس بتبقى بتشخر بس مش عارفة اسبابه ايه، وهل امتى نروح للدكتور، وامتى ما يبقى الشخير دوت مش يعني امتى يكون مرضي، وامتى يكون عادي ان احنا ما نهتمش بيه. هنعرف ده كله دلوقتي. الشخير ده بيبقى بعض الناس ممكن يكون عندهم لحمية، فما بيعرفوش يتنفسوا كويس وهم نايمين، فبيحصل معاهم الصوت دوت تدفق الهواء، فبتعمل اللي هو الصوت الشخير ده. ويا سلام بقى لو ست هي اللي بتشخر وجوزها نايم جنبها، طبعا بيسجل لها ويقعد بقى يذل فيها ويقول لها ده انت بتشخري وانت نايمه وما بعرفش انام منك، ويقعد بقى يسمعوا للاولاد ويضحكوا عليها والكلام ده كله. لكن هو اغلب الشخير بيجي للراجل ده، يعني ايه غالبا. فهنقول بيبقى الشخير ده بيجي من اضطرابات النوم، بيبقى فيه اضطرابات في النوم. ف يعني الانسان بيشخر، بيبقى عنده اضطرابات فما بيعرفش ينام، فبيشخر، ينام شوية ويصحى شوية. بيصحى حوالي بيفضل ينام ويصحى حوالي 4 مرات. لكن لو اكتر من 4 مرات بيبقى العملية لازم يتدخل فيها طبعا الطبيب. لكن 4 مرات ما فيهاش اي مشاكل. هنقول الشخير بيحصل دايما في الساعات الأولى من النوم. وهنقول أسبابه بيبقى ممكن إن احنا بننام على المخدة غلط، أو بنبقى مش نايمين كويس، فعشان كده بيحصل الشخير. هنقول ايه تاني؟ الشخير دوت لما بيكون مرضي طبعا فبيكون بيعمل مشاكل كتيرة، وهي السكر وجلطات، وبعد الشر عليكم طبعا من كل الحاجات دي. فقلنا لو احنا بنقلق اكتر من 5 مرات واحنا في الوقت اللي احنا نايمين، الفترة اللي احنا نايمين فيها، فطبعا بيبقى الموضوع لازم يتدخل فيه طبيب، لانه ممكن يعرضنا لحاجات تانية كتيرة. طبعا برضو من الناس اللي بتشخر برضو اللي هي بتدخن كتير، بيبقى زورها برضو تعبها، اللوز برضو دي برضو بتأدي للشخير.